بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله، مرحبا مرحبا. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا. لله التكبير. قرآن سنة على قرآن تعالى قرآن سنة على تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. مرحبا يا شيخ، أحسنت يا شيخ، جزاك الله أحسن جزاك. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. ما شاء الله. مرحبا مرحبا يا شيخ. ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. لله التكبير. لله التكبير. لله التكبير. قرآن سنة على قرآن تعالى. ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. ما شاء الله ما شاء الله. ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. ما شاء الله. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ما شاء الله ما شاء الله. ولكم فيها ما تشتهي
تكبير. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ما شاء الله ما شاء الله. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ما شاء الله. نزلا من غفور رحيم الله أكبر الله أكبر. نزلا من غفور رحيم الله أكبر الله أكبر. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ما شاء الله. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم نزلا من غفور رحيم ما شاء الله. نزلا من غفور رحيم نزلا من غفور رحيم ما شاء الله. نزلا من غفور رحيم ما شاء الله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين
ahli sunnah Allah. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. الله أكبر. الله أكبر. دعا إلى الله وعمل صالحا. ما شاء الله. دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. لله تعقبين. لله تعقبين. لله تعقبين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة. ما شاء الله. ادفع بالتي هي أحسن. ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. الله أكبر. الله أكبر. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الله أكبر. لله تكبير. لله تكبير. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة. ما شاء الله. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة.
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وما يلقاها إلا الذين صبروا ما شاء الله ما شاء الله. وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. لله التكبير لله التكبير لله